السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى على قناة رشا للطبخ البسيط. نتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير، أحوالكم إن شاء الله طيبة. اليوم إن شاء الله الفيديو ديالنا هو عبارة عن فطائر قطنية بعجينة اقتصادية جدا وبصلصة الألفريدو بقطع الدجاج. كتجي رائعة جدا كيف ما كتشوفوا في الصور، كتجي هشة وقطنية بالنسبة للعجين ديالها. وهاد الصلصة فهي لذيذة جدا. هي كتكون في البيتزا الفريدو المعروفة والمشهورة. أنا بغيت نديرها في هاد الفطائر كخيار آخر. دائما كنستعملو غير صلصة الطماطم، كنبغيو نبدلو شوية. كيبان لي أنا هذا خيار رائع باش نبدلو به. طبعا كنقول لكم ما تنسوناش من عمل لايك للفيديو، واللي باقي ما اشتركش يضغط على زر الاشتراك. بقاو معنا. نبداو بالمقادير. العجين هو الاول. عندي 2 كيسان ديال الحليب، نص كاس ديال زيت نباتيه، عندي بياض بيضه، وعندي نصف كاس ماء دافئ، وعندي معلقه ديال الخميره، ومعلقه ديال الحليب المجفف، ومعلقه ديال السكر، ومعلقه صغيره ديال الملح. طبعا هادو هما المقادير كاملين. كيبقى الدقيق حسب الخليط اللي غادي نبقاو نزيدو في الدقيق حتى نحصلوا على عجينه قطنيه كيف ما كتعرفوا لينه ومتماسكه. الاناء ديال العجانه درت جميع السوائل ومعاهم معلقه ديال الحليب مجفف، ثم غادي نبدا نضيف الدقيق وغادي نعجن. بقيت كنضيف الدقيق شيئا فشيئا تتكونت ليا عجين بحال هذه، كتكون شويه كتلصق، ماشي كاع بحال العجين ديال الخبز. فضروري خاصها تكون بحال هكذايا باش تقدر تجينا هشه وتجينا رطبه في ملي طيب لينا. فضروري خاصها تكون كتلصق لينا بحال هكا. ما تجمعوش كاع بزاف لواحد الدرجه ما كتسوش. غادي نخليها هنايا، غادي نقادها ونغطيها تخمر 10 دقائق ان شاء الله. خليت العجين ديالي يخمر 10 دقائق. غادي نجيو هنا نقادو صلصه الالفريدو الشهيره. طبعا كيلزمنا فيها دانون اولا ياغورت مسوس. كان احسن لو كانت عندنا لا كريم فريش، تقريبا شي 110 غرام. عندي هنا مايزينا، عندي جبن بارميزون مبشور، عندي فص ثوم مبشور، عندي زيت زيتون تقريبا معلقه كبيره، وعندي هنا درت المقليل ولكن من بعد راني انا زدته. فتقريبا خاصكم شي نص كاس ديال الماء، اولا بغيتو تعوضوه بالحليب يكون احسن. وعندي طبعا زعتر وملح وابزار. اول حاجه غادي ندير تقريبا ما يعادل معلقه كبيره ديال زيت الزيتون. يمكن لكم تعوضوه بالزبده الا ما بغيتوش النكهه ديال زيت الزيتون. غادي نضيف ليه الثوم وغادي نمشي نحطو على نار مهيله. فقط غير خلينا الزيت وتشحر لنا شويه الثوم. غنضيف ابزار وملح حسب النكهه، ما نكترش بزاف لان هنايا عندي الفرomاج مالح، فإلا درت بزاف ديال الملح غادي يولي الملح بزاف. نراعي ان عندي فرماج. غنشحر واحد شويه الثوم مفروم فقط غير قليل، ثم كنضيفو الكريم فريش اولا دانون مسوس اولا ياغورت مسوس. لكانت لا كريم فريش يكون احسن طبعا، في المذاق كيجي ألذ، ولكن كنعوضوه الا ما كانش عندنا. كنضيف ليه مايزينا. انا كثرت من مايزينا، فقط ضيفوا غير معلقه وحده بالنسبه لنصف كاس ديال الماء ايضا يمكن لكم تعوضوه بالحليب. غادي نضيفو كيف ما قلت لكم، فهي تكتلات ليا بسرعه. انا غادي نقد الموقف. غادي نضيف نصف كاس من الماء
نصف كأس ياغورت. يمكن لكم ايضا تضيفوا ليه الحليب باش نرخفوه، لان خاص يكون عندنا القوام ما يكونش عقد وما يكونش جاري باش ما تسيحش لينا على الفطائر ديالنا. هذا هو القوام ديالها الجيد اللي خاصها تكون فيه. غادي نحركها شويه ونضيف ليها الجبن المبشور. صراحه كتبان لذيذ. هي العجين من بعد ما دازت 10 دقائق فهي خمرات لينا. غادي نحطها هنا باش غادي نشكل منها كويرات صغيره متساويه الحجم. انا جبت لاطه فرشت ليها الورق الطهي، ثم كنحاول انني نقاد كميات متساويه من العجين باش يجيوني الكويرات قد قد. قد هاد القياس كتجي صغر من الحجم ديال الكف. ثم غادي ننتقل باش غادي نطيبو صدر الدجاج او قطع الدجاج. غادي نجيب مقلاة غادي ندير فيها القليل من الزيت، ثم نضيف قطع الدجاج، ثم ابزار وملح، وغنضيف ايضا زعتر. غادي نحك شويه زعتر بين ايديا وغادي نبقى نطيبو على نار مهيله. بغيتو يطيب حتى يدير واحد القشيره حمراء فقط. غادي يطيب الدجاج. ما خليت الكويرات يرتاح واحد شويه عاوتاني المره الثانيه، فجبت كاس دهنت القاع ديالو وكنجلس على هادوك الكويرات بالكاس باش نشكل واحد الحفره اللي غادي ندير فيها الحشوه ديالنا. طبعا غنحاول انني نضغط مزيان لان العجين كتخمر. هنا حضرت جميع تقريبا العناصر اللي غندير الحشوه. فهنا عندي صلصه الالفريدو، وهنا عندي قطع ديال الدجاج محمره مزيان وطيبه، والبارميزون محكوك، وزعتر، وحبات البافو. يمكن لكم تعوضوها بالجنجلان او لا حبه البركه او السانوج. من بعد ما دهنت الفطائر ديالنا او العجين ديالنا بالصفار بيضاء مخلط مع معلقه ديال صلصه الصوجه، ثم كنديروا صلصه الالفريدو في الحفر اللي صنعناهم بالكاس. غنستمر حتى نكمل جميع العجين، ثم غادي نبدا نرص قطع الدجاج فوق من الصلصه. ثم غادي نزين بالحبوب الخشخاش او البافو. طبعا يمكن لكم كيف قلت لكم انكم تعوضوها بالزنجلان او لا السانوج، حبه البركه او اي حبوب. من بعد كنديروا ليها الفرماج محكوك او الجبن محكوك، واخيرا غادي نزينو فوق من الجبن برشه ديال الزعتر. نحاول انني نحك الزعتر بين صباعي. نديرو فوق من الفخوماج. الفطائر ديالنا من بعد ما خرجوا من الفرن غنقدهم في طبق التقديم. هما جاو هائلين ورائعين. نتمنى انكم تجربوهم. البنات اللي باقي ما شاركش في القناه يضغط على زر الاشتراك، واللي مشترك يعمل لنا لايك. بسلام عليكم في فيديو اخر.